تكونوا بخير. اليوم رح نشوف زينة رمضان واللي عجبنا رح نشتري. يلا تعالوا معنا. ليش تسليم ما معنا؟ ما حكيت؟ لأنه بالبيت، واليوم طلعنا بكير لأنه السنان كان عم يوجعني. هلا تسنيم بالمدرسة مو بالبيت. بالمدرسة. انت طلعتي بكير من المدرسة لأنه سنك عم يوجعك. دق لي الأستاذ. دق لها ماما، دق لها الأستاذ مشان سني أخذتني بكير. هلا بدنا نشوف الزينة. نحن نروح هلا نشتري أغراض العيد، رحنا على الحديقة مشان نلعب أنا. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتعملوا like، حطوا لايكات كتير. نحن باليوم الثاني ومع تسنيم. امبارح آية لما نزلت على السوق ما لقيت شي حلو، فاليوم نحن بالمدرسة ماما وبابا نزلوا واشتروا لنا الأغراض. هون في زينة رمضان. هلا حنفرجيكم الحركة السحرية شو حتصير الزينة هون. 1 2 3، وهي هي زينتنا لرمضان. رمضان مبارك علينا وعليكم. متحمسين كثير، خاصة أنا متذكرة وقت ما كنا صغار نصور هيك شغلات، كانت الزينة غير صح؟ متذكرين ولا لا؟ اليوم وأخيرا غيرنا الزينة. شوفوا كثير مبسوطة. هاي ساعة لنخلصها. هون نحن بنركبهم وهون بنركبهم. قبل ما نقول لكم عن الباقي لازم ال like وال share وال subscribe، ما لازم طول الوقت نذكركم. نحن الزينة كثير حبيناها مع انها بسيطة بس كثير حبيناها. حبينا الترتيب، حبينا لانه هيك كل شيء ركبناها ورجعت خربت. تذكروا هاي المنطقة بقيان شوي برمضان حنساوي لكم شيء كثير حلو، فانتوا استنونا باشياء كثير حلوه برمضان حننزلها. لا تنسوا ال like وال share وال subscribe. Bye.